الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. رؤية الأوز الميت في المنام علامة على وجود امرأة قاسية في حياة صاحب الرؤيا، والله أعلى وأعلم. تدل رؤية الرجل موت الأوز علامة على ترك الرائي لعمله، وأنه يعاني من الهموم والديون الأيام القادمة، والله أعلم. رؤية الوز الميت في المنام علامة على اضطرابات مادية تحدث للرائي في حياته، والله أعلى وأعلم. عندما يرى الشخص بأن ميت يذبح أوز في منامه علامة على خير ورزق كبير يأتي إلى أهله، والله أعلم. إلى أهل الميت أو عائلة أهل الميت، والله أعلم. سماع صوت الأوز في المنام إشارة على قدوم أحزان ومتاعب للرائي، والله أعلم. إذا رأى الإنسان سماع صوت الأوز في المنام علامة على خبر وفاة في عائلته، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. في منام المرأة المتزوجة تشير رؤية الأوز الصغير إلى رزقها بالخير والمال الوفير. المرأة الحاملة التي ترى في منامها صغار الأوز بشرى بأن جنينها سيكون له مستقبل جيد وأخلاق حسنة. رؤية صغار الأوز في منام المرأة المتزوجة دليل على رزقها بالذرية الصالحة. عندما ترى المرأة المتزوجة أنها تنتف ريش الأوز تكون علامة على الاضطرابات التي تحيا فيها في حياتها، والله أعلى وأعلم. رؤية بيض الأوز في منام المرأة المتزوجة علامة على السعادة في حياتها وقرب زواج أحد بناتها في سن الزواج، والله أعلم. عندما ترى الفتاة العزباء في منامها بيض الأوز يكون دليل على المكانة العالية التي تصل إليها في عملها، والله أعلم. المرأة الحاملة التي ترى في منامها بيض الأوز إشارة على رزقها بمولودة أنثى، والله أعلم. رؤية المرأة المتزوجة لبيض الأوز دليل على حصولها على مال كثير بدون أن تبذل تعب أو مجهود، والله أعلم. طيران الأوز في المنام بشرى بالسلطة والنفوذ الذي يحصل عليها صاحب الرؤيا، والله أعلم. رؤية المرأة الحامل للأوز الأبيض علامة على أنها ستلد أنثى قريبا. رؤية الفتاة العزباء للأوز الأبيض علامة على زواجها من رجل له ثروة كبيرة وميسور الحال، والله أعلى وأعلم. الشاب الأعزب الذي يرى في منامه وزة بيضاء دليل على اقتراب زواجه من فتاة جميلة. عندما ترى المرأة المتزوجة الأوز الأبيض في المنام تكون إشارة على اقتراب حملها ورزقها بطفل جديد في الدنيا، والله أعلم. رؤية الأوز الأبيض في الحياة علامة على الحياة المستقرة والشعور بالأمان وراحة البال، والله أعلم. رؤية المرأة الحامل للأوز الأسود أو الرمادي دليل أنها ستلد ذكر، والله أعلم. رؤية الفتاة العزباء للأوز الأسود علامة على فراقها عن أهلها وغربتها عنهم والفشل وعدم النجاح في الحياة الدنيا، والله أعلم. الشاب الأعزب الذي يرى الأوز الأسود في المنام علامة على الاضطرابات والهموم، وقد تحدث له أشياء سيئة كثيرة، والله أعلم. في منام المرأة المتزوجة تدل رؤية الأوز الأسود على الاضطرابات الكثيرة في حياتها الزوجية، وأنها ترغب في التخلص من زوجها بسبب كثرة المشاكل، والله أعلم. رؤية الشاب الأعزب للأوز الأسود تحذير من تقربه من سيدة سيئة السمعة والسلوك، وأنه يقترب كثيرا من أصحاب السوء فعليه الحذر، والله أعلم. رؤية ذبح الأوز في منام المرأة المتزوجة علامة على اقتراب زواج ابنتها، والله أعلم. عندما يرى الرجل في منامه بأنه يذبح الأوز دليل على نجاحه في عمله وكثرة المكاسب المادية التي يحصل عليها من ذلك العمل، والله أعلم. رؤية ذبح الأوز علامة على الأخبار السعيدة والسرة التي يسمعها صاحب الرؤيا في الفترة القادمة من حياته، والله أعلم. رؤية ذبح الأوز في المنام بشرى للرائي بتحقيق أحلامه وما يطمح إليه في حياته وارتقائه في حياته العملية أو الدراسية، والله أعلم. الأب الذي يرى بأنه يذبح الأوز في المنام علامة على حسن تربية أبنائه، والله أعلى وأعلم.
صيد الأوز في المنام دليل على زوال الهموم والتخلص مما يمر به صاحب الرؤيا من مشاكل وأحزان. عندما ترى المرأة المتزوجة أنها تصطاد الأوز في المنام يكون دليل على اقتراب حملها وولادتها. الشاب الأعزب عندما يرى صيد الأوز في المنام علامة على زواجه من فتاة كان يتمنى الزواج منها. رؤية صيد الأوز علامة على تحقيق ما يرجوه من أهداف وطموحات في الحياة والله أعلم. رؤية الرجل في منامه أنه يصطاد الأوز بشرى له بحصوله على عمل مناسب أو ترقيته في العمل والله أعلم. رؤية الشخص أن الأوز يعضه في المنام علامة أنه يتعرض لفشل وخيبة في شيء من حياته والله أعلم. عضة الأوز للرائي تشير على تعرض الرائي للهموم والاضطرابات في حياته الأيام القادمة والله أعلم. عندما يرى الرجل في منامه للأوز يعضه تكون إشارة على مروره بفترة من التحديات وبعض الاضطرابات ولكنه سيتخطى تلك الفترة والله أعلم. رؤية هجوم الأوز على الرجل المتزوج في المنام علامة على كثرة طلبات زواجه ونساء بيته وأنه يتضايق كثيرا من ذلك. عضة الأوز للرائي في المنام علامة على وجود امرأة تنصح للرائي وتشير عليه في حياته وتعاونه والله أعلى وأعلم. رؤية الأوز الميت في المنام علامة على وجود امرأة قاسية في حياة صاحب الرؤيا والله أعلم. رؤية موت الأوز علامة على ترك الرائي لعمله وأنه يعاني من الهموم والديون والله أعلم. رؤية الأوز الميت في المنام علامة على اضطرابات مادية يحدث للرائي في حياته والله أعلم. عندما يرى الشخص بأن ميت يذبح أوز في المنام يكون علامة على خير ورزق كبير يأتي إليه ولأهل الميت ولعائلتهم والله أعلم. سماع صوت الأوز في المنام إشارة على قدوم أحزان ومتاعب في الحياة الدنيا أو خبر وفاة أحد من أهل الرائي أو أقاربه والله أعلم. في منام المتزوجة تشير رؤية الأوز الصغير على رزقها بالخير والمال الوفير وحصولها على ما تطمح إليه والله أعلم. المرأة الحامل التي ترى في منامها صغار الأوز بشرى بأن جنينها سيكون له مستقبل جيد وأخلاق حسنة والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. رؤية صغار الأوز في منام المرأة المتزوجة علامة على رزقها بالذرية الصالحة التي تسعد بها في الحياة الدنيا. عندما ترى المرأة المتزوجة أنها تنتف ريش الأوز يكون علامة على الهموم والاضطرابات في حياتها والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المطلقة أنها تجمع بيض الأوز من تحت الأوز علامة أنها سوف تتزوج إنسان خيرا من الذي سبق لها في الحياة والله أعلم. إذا رأت المرأة المطلقة أنها تأكل صفار بيض الأوز علامة على رزقها بزوج خيرا من الذي كان سبق في حياتها قبل ذلك والله أعلم. إذا رأت المرأة المطلقة أنها تأكل بيض الوز الكثير وتجمع منه وكان لونه أبيض علامة أنها سوف تتزوج قريبا وتسعد في حياتها الزوجية القريبة والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. رؤية المرأة الحامل للوز الأبيض في المنام علامة أنها سوف ترزق بمولودة أنثى والله أعلم. رؤية الفتاة العزباء للأوز البيضاء علامة على زواجها من رجل ثري له ثروة كبيرة وميسور الحال في الحياة الدنيا والله أعلم. الشاب الأعزب الذي يرى في منامه وزة بيضاء تدل على اقتراب زواجه من فتاة حسنة وجميلة والله أعلم. عندما ترى المرأة المتزوجة الأوز الأبيض تكون إشارة على اقتراب حملها ورزقها بطفل جديد والله أعلم. رؤية الأوز الأبيض علامة على الحياة المستقرة والشعور بالأمان وراحة البال والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. رؤية المرأة الحامل للأوز الأسود أو الرمادي علامة أن مولودها سيكون إنسان ذكر والله أعلم. رؤية الفتاة العزباء للأوز الأسود علامة أنها تفارق أهلها وتتغرب عنهم وأنها تفشل ولا تنجح في الحياة والله سبحانه
سبحانه وتعالى أعلى وأعلم بهذه التفاسير. الشاب الأعزب الذي يرى الوزة السوداء في المنام علامة على الاضطرابات والهموم التي تحدث له في حياته الدنيا، والله أعلم. في منام المرأة المتزوجة تدل رؤية الأوز الأسود على الاضطرابات الكثيرة في حياتها الزوجية ورغبتها في التخلص من زوجها وأهل زوجها.